بسم الله والسلام عليكم ومرحبا بكم في قناة لبنى quotidien. الفيديو تاع اليوم خصصته للإضاءة و les lustres. حبيت نعطيكم طريقة اللي نخدم بها أنا في داري. Par exemple انايا على بالي باللي شباح الدار يكون في les lustres مع les rideaux. Donc ce qui fait que انا j'investis dans les rideaux et les lustres ونقص شوية في les meubles. هادوك هذه الطريقة تاعي، وعلى كل حال كل واحد حر في دار واش يحب يدير. انا شريت هاد les lustres بهاد la qualité parce que يتشبهوا لي les lustres تاع les autres chambres. Donc من يعني نصيحة، من الافضل كي راكو تشوفوا هادوك les cloches، من الافضل يعني je veux dire le fond تاعها الدخلاني تاعها يكون للبرا باش هكذاك ما يتلمليش الغبار لداخل. كيما راكو تشوفوا دوكا هنايا الغبار يتلم، des fois même الناموس يتخبى في هذيك la cloche، يعني الجهة الدخلانيه. هي يعني من الافضل la cloche le fond تاعها هذاك الدخلاني يجي للبرا، قلت لكم باش ما يتلمش عليها الغبار مع الناموس. Voilà. كيما راكم تشوفوا معايا هنايا le lustre في le salon il est en bronze. عنده هاد le lustre عنده اكثر من 15 سنة، ما تبدل ما حال ما والو. وشنو عنده les produits d'entretien تاعو، كاش نهار ان شاء الله نوريه لكم. نفس الشيء هنا les cloches كيما راكم تشوفوا، انا بالتجربة دوكا اللي تعلمت les cloches toujours le fond تاعهم، يعني الجهة الدخلانيه راهي تقابل le plafond، التما يتلم بزاف الغبار. Donc من الافضل كي تشروهم les cloches يكونوا toujours للتحت، voilà la face الدخلانيه تكون للتحت. وحبيت نزيد لكم اضافه، ولا راكو تشوفوا juste وين يبدا le lustre التما y avait une petite chaînette، كانت واحد السلسلة. وعلاش؟ Parce que انا وين كنت كان le plafond تاعي عالي بزاف، ce qui veut dire j'ai utilisé هذيك la chaîne، يعني استعملت هذيك la chaîne باش le lustre يحبط. Mais comme هنا في هاد الدار هادية le plafond راهو جاي حابط شوية، donc j'ai éliminé هذيك la chaîne. وهذاك اللي كيما راكم تشوفوا هذيك الدائرة تاع le lustre راهي plaquée، يعني راهي لاصقه مع le plafond. Bon le plafond هنا ما زوقتوش، ما درت له والو. وعلاش؟ Parce que كنت مزروبه باش ندخل لهاد الدار، donc c'était un travail vite fait. و bien sûr اللي تحب دير les rosaces دير des rosaces lisses شوية باش ما يلمولهاش الغبار. و bien sûr اللي تحب حاجة moderne دير le faux plafond، y a pas mieux. Voilà. انايا هاد les lustres اللي قلت لكم انا عندي زوج منهم، كان عندي un salon كبير كنت دايرة deux lustres منهم. دوكا comme عندي un salon هنايا صغير شوية، donc درت واحد هنا في le salon. Le lustre تاع le salon فيه 5 cloches. هاد le lustre راهو فيه 3 cloches. كيما راكم تشوفوا هذا هو le deuxième lustre تاعنا. La même chose هنا نحيت هذيك la chaînette j'ai plaqué le lustre، حب يقول نحيت هذيك السلسلة ولصقت le lustre parce que هنا le plafond ماشي عالي بزاف. راني جيت الكوزينة نوري لكم الاضاءة في الكوزينة، وريتها لكم déjà une fois كانت الضو شاعله ومن بعد خرجت لي floue، راه حبيت نعاودها لكم في النهار. هنايا طول على طول le long de la cuisine درنا ثلاثة، و chaque spot درنا فيها deux ampoules هادوك، من بعد نوريه لكم. كيما راكم تشوفوا معايا هكذا درنا ثلاثة من les spots في le long de la cuisine، يعني على طول المطبخ. هنايا زدنا واحد اخر le quatrième spot هنايا في le côté تاع le manger، c'est-à-dire وين ناكلو. واحد الاخت سقساتني على le faux plafond. كيما راكم تشوفوا هنايا، هنا الكوزينة درنا le faux plafond en PVC. هي الكوزينة ما تجيش ب le PVC، حنا درناها لظروف خاصة. نتوما évitez de mettre le faux plafond en PVC، ديروا ال placoplâtre. وحده سقساتني على le PVC كيفاش جاي. De toute façon حنا درناه في حاشاكم les toilettes وال salle de bain والكوزينه la même chose، هما c'est des lamelles. راكي تشوفي هاي انا كبرت لك الصورة باش تبان لك، c'est des lamelles وحده لاصقه مع اختها. هاني ن avancer لك باش تشوفي les lamelles. من بعد عندك في الطرف هنايا on a des cornières ولا راكي تشوفيهم، وهنايا يلصقوهم بالسيليكون. هنايا هادوما ils sont emboîtés، يعني لاصقين مع بعضاهم. عندكم هنايا برك. في les cornières كاين le silicone. Voilà، كيما قلت لكم الكوزينة jamais ما ديروها بال PVC، حنا درناها لظروف. هنا نجيكم le salle de bain. هنا تاني هذيك النهارات صورتها جاتني un peu floue، نعاودها لكم احسن. هنا درنا 4 spots، يعني 4 من الاضاءات. Voilà، واش حبيت نوريكم؟ حبيت نوريكم هاد le faux plafond تاع ال PVC، الاخت اللي سقساتني عليه. ان شاء الله برك راهي تبان. Non، pas du tout. Voilà، هكذا normalement راهي تبان. راكي تشوفي، نكبر شوية الصوره. هادوما c'est des lamelles، راكي تشوفيهم كيفاش لاصقين مع بعضاهم. C'est des lamelles، وحده قدام اختها، ومن بعد كيما قلت لك كيما la même chose كيما la cuisine، هنايا ملصقين بالسيليكون. هنا راني في les toilettes، حاشاكم، la même chose، درنا deux spots. Voilà، و le PVC toujours en lamelles. Donc toujours هاي نكبر شوية الصوره، ils sont en lamelles emboîtés، واحد لاصق مع اخوه، و toujours في le bord هدايا راهم لاصقين بالسيليكون. حبيت نهضر لكم على les spots. Les spots c'est une forme moderne d'éclairage، يعني حب يقول هي طريقه عصرية للاناره. دوكا حنايا باش نديرو des spots لازمنا automatiquement des faux plafonds. واش هو الفرق بين les spots et les lustres؟ C'est que le lustre لازم تطلعي في السلوم، تنحيه، تنحي les cloches، تغسليهم، تمسحي le lustre. S'il y a lieu de faire l'entretien تاع le lustre لازم تشري له ال produit تاعو، كيما انا عندي qualité. Donc هادو كامل يدير الشغل. Par contre les spots هادوما عندك برك عندها هذاك le cache تاعها، تطلعي بالسلوم تنحي. انا نخاف نحي تريسيتي، نغسل هذاك le cache، ومن بعد ولا لازم تبدلي هذوك les ampoules، bien sûr نبدلوهم، وينقص عليك الشغل. حتى الاضاءة تاعها تكون douce، يعني تكون douce، وعندكم لهذوك les ampoules ils sont économiques. من بعد نوريكم la marque ونعطيكم le prix تاعها. انا كنت حابة ندير autrement، c'est-à-dire حبيت ندير des faux plafonds في les deux chambres plus le salon، و bien sûr نديرهم en placoplâtre avec des spots، parce que les lustres j'aime pas trop. C'est vrai que عندهم القيمة تاعهم، يعني عندهم ال côté classique فيهم، وشنو قلت لكم فيهم بزاف شغل. Mais comme انا كنت مزروبه باش ندخل للدار هذه، donc on fait un travail un peu bâclé. ولا كتب ربي ان شاء الله بالك نديرو plus tard. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo تاع نهار اليوم، ونقول لكم الى لقاء قادم ان شاء الله مع قناة لبنى Quotidien. مع السلامة.